أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وأن ما جاء به حق من عند ربه. استفتحنا بذكر الله وآياته وهو خير الفاتحين. اللهم ربنا أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين في أمر ديننا ودنيانا وآخرتنا يا أرحم الراحمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين، ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم، ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون، لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا وفاطرنا ورازقنا من الشاهدين. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا محمد عليه أفضل صلاة وأزكى تسليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلوات ربي وتسليماته تترى وتتوالى إلى يوم الدين. إخواني الأكارم، أحبتي الأفاضل، عمر بيت الله في هذه الليلة المباركة وفي هذا المجلس الملائكي الطيب، سلام عليكم جميعا ورحمة من الله تعالى وبركاته، وتحية من عند الله مباركة طيبة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام فيما صح عنه: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده أسأل سبحانه وتعالى أن يفتح علينا هذه المكرمات وأن يكرمنا بهذه المنح والعطيات. الله سبحانه وتعالى جواد كريم، يعني كما جاء كذلك في حديث قدسي، يعني سبه الرسول صلى الله عليه وسلم إلى ربه قال: ألا وإن بيوتي في الأرض المساجد وإن الزوار فيها هم عمارها، وحق على المزور أن يكرم زائرا. إذن كان يعني ضيوف على مائدة الله سبحانه وتعالى، ونسأله عز وجل أن يكرمنا جميعا بكرامه، وأن يشفي صدورنا، وأن ينير قلوبنا، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير. إذن كما كنا نسمع الآن هذه الآيات في سورة الحجر سبحانه وتعالى يستوون وديسنت طبعا عن الكفار، كيف كانوا يفترون جدل النبي صلى الله عليه وسلم، كيف كانوا يعارضونه. سورة الحجر يعني مليئة بهذه المعاني، ما يستوقفني في هذه الصورة، وبالمناسبة يعني عزم ثماره في مجلس التلاوة قوله سبحانه وتعالى عليه الصف أو المشركين الكفار بقوله: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الأمل فسوف يعلمون. يدون القاسم المشترك بين جميع الكفار
بل في الحقيقة بين جميع الغافلين. كعوس والعياذ بالله غافل عن الله، غافل عن هويته، غافل عن حقيقة الحياة الدنيا. حتى في اللي يتسيتو الحياة يعني ولخص حياته الأكل والشرب والتمتع بالملذات والطيبات، وكذلك الأمل الطويل. يعني مش قال لي يتمل بالازدغال اللي عاش الشخص يعني تمتنت يرقبت من جهة الطانس، يعني تحسب بالازدغ ولو كان ربما إلا بلغ من الكبر عتيا تقول من 60 عام من 70 عام. الشيطان يعني طبعا يركب على قلبه لا مقترن به والعياذ بالله. قال ازدغت عاشت شنو يشتي ازدغ وتغسل تمتدي مرض اللي مسوف له طبعا يتسوفس في المعصيه، اللي عصاب اللي منحرف العياذ بالله، اللي يتكمل مني في المعاصي والفواحش والموبقات ولا يتوب وللتوبه وللتريق الإيمانس ولا يعود الله سبحانه وتعالى. الذي والعياذ بالله ملك الموت نسأل الله العافيه. الذي بدا من بغته على حين غره يعني خطني يفاجأ. كنا نشرح في هذه الحصه يعني بدنا نتصارع الاشقياء الغافلين لحظات تمدت. نعوذ بالله تعالى جميعا ان نكون منهم. اذا الشهاده الرشيداني من صفات الاشقياء والغافلين طول الامل، ذرهم ياكلوا ويتمتعوا ويلهيهم الامل. طبعا ده يقول الامل ويخص ربي سبحانه وتعالى الامل من البنادم. يعني مش قال يجي منين غادي يخطط الحياه مثلا غادي يبنى لافونيرس، لا ولا المسلم اللي مأمور يعني باتخاذ الاسباب، مأمور يعني المقصود يعني ليس بعيب، لا يضره ان يفكر بالمستقبل. قال ازدغاد بني ازدغاد كذا المشروع الفلاني، يعني غادي يخطط لامور مستقبليه صح ديما لا يتعلق بها. كذلك تخليتي قلب اللي قاد ربي سبحانه وتعالى اتيتوفق قبل ما غادي يسمى لك الموت، اتيتوفق قبل ما غادي يعود الى تحقيق تلك المشاعر. الفرق اللي يسمى يقنضر الدنيا يقنضر الاخرت، يتعشى الدنيا بصح ديما البالس لا يقنص الاخرت، يقنص تمتنت، يتفكر ملائكه الموت، يتفكر لحظه البعث، يتفكر المحشر، يتفكر جنة جهنم، ديما يتعشى بهذه المشاعر. بصح الكافر يسلها هذا الامل باش نغلى من الاسف الكفار والمشركين والحارفين بعد ربي سبحانه وتعالى الا يدرنونين والعياذ بالله. شنو تقيم يعني 70 عام و 80 عام صديق اللي يحبوا في الدنيا يتملغى في الدنيا يتبدا المحاكم اللي يتاكر الا نسال الله العافيه. يعني هذول معناه يلهيهم الامل. اسم الشيطان اساسيا اللي ازدغت عجل، ولكن تولد يعني في علم الله تعالى تولد القيمه بضعه اسابيع ولا بضعه شهور. اذا ربي سبحانه وتعالى اغني نجا من هذه المعضله ومن هذا المرض يتمنى طول الامل. الدين يقول بعض العلماء تبالغ يعني في طول الامل يناش بدا بنادم يعني قال مرة تنفت يعني ينفس يعتقد يعني يحس جالس باللي يعني ازداد غادي ينفس تنفت من بعدس يعني فهو فقد اطال الامل، قد اطال الا شبيك نفس ضموري وتسين هذا نفس اللي بعدس نفست يعني مقصود يعني بنادم هذه عاد يعني تحسها اقرب اليه مما يتصور. اذا يعني اندول بحول الله تعالى نواصل مع هذا العرض نستغل ان شاء الله بعض الفصول وبعض النقاط المهمه يوض الى يعني إلى نقطة مهمة جدا نسيوها في الحصة الماضية، يعني أن الله سبحانه وتعالى يأتي بالموت بغتة. يعني نسيوها عن قضية البغتة، يعني نسيوها من غير إنذار، من غير إشعار، بلا يعني ربي سبحانه وتعالى يعني أسي علمي بلا دليل اللي يسجل ملكات الزيت في لحظة من اللحظات يعني مأمور من الله سبحانه وتعالى فيأخذه على حين غيره. مش تقول الحصة اللي عن تقريبا قاعد صور فيديو يود يعني تبدا على المباشر وليد اليوم مش يقراو وليد اليوم يعود ولادي يموت يعني حد نلبس يموت الناس الصاد، حد يموت في البرلمان، حد يموت الا يلقي خطبه، حد الا ينشد، يعني احوال متعدده. ربي سبحانه وتعالى يتمتت بغته من اعظم سنن الموت يعني عند الله عز وجل. بعد ما يود نقصد بعد سنشترك في هذا الفيديو مرضنا لبعض الفيديو كذلك يعني انه بتيجي حد يعني ازدغوا له الاجاز يعني عند الله تعالى ازدغ يعني الغرس فسحه في الاجل اللي تمتت مهما كانت الاسباب. كاع مهما كانت الاسباب التي في ديس قارنت بالذي مت باش تلقى الدليل في هذا يعني في هذا او لاكسيدون التيم دوني خلاص صغير يعني يرد الاجاز لا هذا، ولكن في علم الله تعالى ربي يلطف به وينجي نجاه الى امد الى اجل مسمى. يعني حقيقه تولي كذلك لابد علينا ان نستيقن بها. نود كذلك الفيديو سنعود ان شاء الله السيد الاتفاق لاحظ دليل فيديو لرضيع بين قوسين طبعا يتسمى نجا بأعجوبة
ولكن في الحقيقة شيء يعني كمسلمين وكمؤمنين يعني وتنتقد في هذه العبارات، وإنما أنني نجا بقدرة الله، بلطف الله سبحانه وتعالى، بقضاء الله وقدره. رب العالمين تينجي خطر أو مصدر وليرد مش الذي يوقف هذا الرضيع في الصين. طبعا ربما ضغط الحصين طبعا اللي يعني أكرمكم الله لما انتهى ولدته في مرحاض عزكم الله، ولكن فيما بعد بالليل بابس انت يويتي كريت أكرمكم الله في المرحاض. هذه خطر قصنا يعني قانون ديني يعني تعاقب متى يجي حد يود مش قال يرون جان القانون. طبعا ضرورية بشرية على كل حال دفع خروج عن منهج الله سبحانه وتعالى. مهم يزول بيتي كريت الماس المرحاض زكا ماس ما وسيم الجواري زكا راسني بيت كذا سبحان الله رزقا أكرمكم الله يعني مش تركب ذلك سنة فرج ولا شيء بس نعاود نقيم جيد سبحان الله رزقا جعلني بطرحة فين سبحان الله يعني سبحانه وتعالى يديروا سكسي بدمت لم يحين أجله. وهكذا نفسك أن تموت إلا لله كتابا مؤجلا. كتابا مؤجل يعني موخوط بأجل، يعني مدام يرد ذلك الأجل مهما كانت الأسباب التي تحوم حول الإنسان قالت لي يعني أدمت ولتمتز يعني عند الله سبحانه وتعالى. وهكذا ربي إلا يستجول في سجول القدس سجول الملكوت إلا يحيي ويميت، يحيي من يشاء ويميت من يشاء. كذلك تخلي ديرودي يعني يرد الأجل اللي يقل حد ولا تحب يسعد ربي سبحانه وتعالى مهما تحصل. شي نيوي في الحصص الماضية تستوي على هذا القانون كل بلاد ما ديروا إلى أعلى برج إن غادي يحفر يقد دهليز إن غادي يروا لك التمديد ما نديروا كاع ويتجي ما ديروا غادي يروا الملك الموت. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. مشي نيوي ذا من القوانين. ولكذلك يعني حقيقة تصصص يعني لقطة طريفة بحد ربي كيف أن الله يعني سبحانه وتعالى كذلك نجا. ولي إنه على كل حال إنه لمطوس يعني أدي ربي سبحانه وتعالى يقول كم مرة أسيبه لمطوس وتشي جدا سبحان الله. هذه قيمة تيدر بقدرة الله عز وجل. إيش تقول معه فيه شنهر يبقى أسوت لمطوس ولكن يعني ربي سبحانه وتعالى يقدر يعني وتيس طبعا لا سلطة في الكون الشيء على يعني يجر يعني أمر عبثا صدفة يعني وإنما كل شيء بأمر من الله سبحانه وتعالى. سنعرف يوقف ذلك حقيقة يعني هنالك مسيد للكون هنالك مدبر للشؤون بشكل عجيب وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. مهم إن شاء الله ربما نختم بهذا الفيديو وحرام كذلك هنا عجيب سبحان الله هذا حفظ نفس الكامل ولكن كذلك يعني لا يموت بقدرة الله سبحانه وتعالى ما رضي تشري بالدعاء تقولي كذلك يعني أمامي الفيديوهات التي يعني حدثت في الأول والأخيرة فقط تحضر بفعل مش غير رب سبحانه وتعالى ينجحت ولتنتيت بقدرة الله عز وجل. اسمه الهم كامل ذلك طبعا المشكلة إن شاء الله أتناوت بحول الله تعالى في الأسبوع الماضي كذلك قلت فيديو حوالي 6 دقائق و 7 دقائق كاع حوالي 30 حضر به يعني حوادث مرور مميتة ولكن رب سبحانه وتعالى ينجي أصحابها بقدرته. رب يقول لي إذا أنت مدتين خلاص زوديس رب العالمين الذي سبحانه وهكذا يمشي نقدر هي سنة من سنن الله سبحانه وتعالى. إذن يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث أكثروا من ذكر هذه اللذات أكثروا من ذكر هذه اللذات ويضيف إليه بعض العلماء هذه اللذات هو مفرق الجماعات. طبعا ما هو هذه اللذاتين هو الموت يعني تستهدم جميع اللذات وجميع مطايب الحياة. طبعا ديما يعني قال لا يعني هذا الحديث بن لا يستفيد بالدنيا لا يتنعم بالطيبات ولكن يعني الهوى الزائد بغير نفس لم تجمع نحو المعاصي والآثام يعني رب سبحانه وتعالى يتربط استويت وهذا هو الأساس التربوي بذكر الموت. للأسف يعني بعض الناس لما يقبل أصلا دي سلطة متت ذكر الموت يعني لا يريده ولا يحبذه وهذا طبعا يعني لا شك يعني ونينا غرس هذا المرض
لغز خلل عظيم في قلبه. لأن يقول الحسن البصري: يا ابن آدم إنما أنت أيام، إذا ذهب يومك ذهب بعض. الرعي أقوال الإمام الحسن البصري: ليش إنما اشتبه هذه البتة بالله والزمن لا يستهلكنا يسموه صمت وليس يسموه كل ما يمر اليوم يتموت. يعني أما الثاني يتموت السجن يقدر يقع السنة في هذه الحياة نغادرها ونرحل إلى الله سبحانه وتعالى. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذي الجلال والإكرام. يعني كل نفس ذائقة الموت. كذلك يعني مما جاء عنه في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان. الكيس يعني كنحد الفاطر كنحد الحادي كنحد يستنص رأس ودينا يسمى يتحاسب المنس قبل أن يأتيه ملك الموت. والعاجز من أتبع نفسه هواها، شو يسمى الطرق يعني يتبع مغريات النفس وشهوات النفس يعني حتى يعني ألز ملك الموت. العاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأمان. ومن أعظم الأمان طول الأمان. يعني ستوت الشيطان يعني يزرع هذه الأمنية للشباب، قاعد تستغل في مقتبل العمر، تستغل في عنفوان الشباب، تستغل في زهرة العمر. يقارس الشيطان يعني غير معك تجريتش، غير معك تجمش تجمد، غير معك تقفز. يعني ربحت دنيتك خاطر يعني زدير انت عشت دير 20 عام، لا 100 عاش 50 عام 60 عام 70 باين زدير تكمل تمجر تلاقي باش 50 عام زدير تعاش داون دنيتك. وهكذا يسوي فاس يزين له يبدا يعصر ربي سبحانه وتعالى بكل سوء، في حين يعني أن رب العالمين يشتغل في الآونة الأخيرة رحيل كثير من الشباب. باش نرجع إن شاء الله في نهاية كل حصة ندور نرجع يعني للعبرة، أنك توت نغلى سبقنا غير الدار الآخرة، أنتم السابقون ونحن اللاحقون. توت نغلى نموت في الأحداث ديما إن شاء الله يعني ذكر بعض السيزن يعني في آخر كل حلقة. إذن وهكذا مرة نجاوب يعني نقطة بعد نقطة في هذا الموضوع، نسأله سبحانه وتعالى أن يشفي به صدورنا. نسي نقطة يعني مهمة جدا، أن الله تعالى وكل ملكا، يعني يوكل رب العالمين الملك. طبعا لغس أعوان، لغس جنود، لغس الملائكة تعاونت متخصصين في الوفاة، متخصصين يعني في الموت، يعني وهم ملائكة الموت. الله سبحانه وتعالى في سورة السجدة: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. اسمي زمان تقنمنيتو في لحظة تمتنت إلى معاس الملائكة ديني. طبعا الملائكة يعني هي مخلوقات لا نراها، نركب ربي سبحانه وتعالى يعني من العالم لا مرئي. بصح من تيقلب اللي أي قاعد يموت لحظة اسمها تغير ملك الموت دين الحوت ولا حد يميت يركب سبحان الله. إلى مأمور مبعوث من الله سبحانه وتعالى. تميز ذلك العقيدة لازم لابد أن نتيقنها بصريح القرآن: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. مش إنه إذن يعني لديس يعني نفهم من خلال الآيات ولذلك ملك لكن الملك الموت صح تعمل تدرس تنصر لمعس ملائكة أعوان دين الجنة. إذن مرة يعني الإنسان في لحظات الموت بنادم لحظات تمتنس إما وإما. هنالك طريقان: إما أن يموت سعيدا وإما أن يموت شقيا والعياذ بالله. شنو ربي في سورة هود عليه السلام: فمنهم شقي وسعيد. فمنهم شقي وسعيد. اسمه الشقي قبل فيه ثلاثة. الشقي حتى أنا زي ملك الموت دغري السين دغري الكافور السين هذا الزوايا اليمين غير اليسار. أي إنسان يبدز ملك الموت رب العالمين خبرت يا مسبقا قالوني ونين نجنت باب الجنة إن شاء الله نغني والعياذ بالله جهنم مربات الباب الجنة. يعني رب العالمين يزيز ملائكة الرحمة بدل باب جهنم يزيز رب العالمين ملائكة إذا مش نص تحضر يعني ذلك المشهد يعني عظيم ورهيب جدا. يعني كان صوايع سكر يعني إما بلاد مدير بملائكة الرحمة وإما والعياذ بالله ونستعيذ بالله تعالى أدرك الله يصل ملائكة العذاب والعياذ بالله. مهم زدير غنى لقاء مع الملائكة الحقيقة. يعني بنادم إلا غس يعني حياة مع الملائكة سد ونيتس. ليش بنحد مؤمن طاهر قد ربي مخلص يعني قد مش اللي تقرب يا ربي تحس الملائكة بدورانسيس، تحس صلوات الملائكة استغفارات الملائكة. طبعا يرقب واللي خصني يسلم الزغطس بس حسني يحس سودس. يعني رب العالمين ذكر في القرآن: هو الذي يصلي عليكم وملائكته. الملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ليش قد مش الندم إلا يرتقي في جانب الروحاني يتقرب لرب سبحانه وتعالى يتعاشى مع الملائكة. والعياذ بالله العكس مش الذي يصرف ربي يتدفت يعني في المعاصي الموبقات. قد ماشي الله يصير تحس بعالم الشياطين والعياذ بالله. الله يصير تشارس الوساوس تشارس المرض يعني أبدا يقترب من العالم الشيطاني. يتونس فمنهم شقي وسعيد.
إذا أنا نبدأ بالسعداء. الله تعالى الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ودخلوا الجنة بما كنتم تعملون. يعني ربي غندير الكلمة وعالم مباشر بديت تصرى يعني لحظات يموت، كاين حد يموت 12 يموت ظهر يموت يقول يا ربي ننظف بديت تصرى العالمين عزاز الملائكة الموت تسلم عليه يقول سلام ربي سبحانه وتعالى سلام عليكم. طبعا يعني أنفهم أكيد أنه يعني زاسنا في أبها حلة صغير بين المنظر ديالنا يعني المنظر داس السيس لما ما أدير قبسيس الملائكة لحظات نتمدد هذا خطر موت طيبين. نركز أتود على هذه الكلمة طيبين بمعنى تائبين بمعنى يعني قمة ننظف ولمس مظهرا قلوب سليمة صحائف بيضاء هذا معنى طيب. يعني ربي سبحانه وتعالى أزيز الملائكة الرحمة شنو فتسلم على الذين توفاهم الملائكة الطيبين يقولون سلام عليكم. طبعا سلام عليكم يعني دا هو كذلك توصل بالسلام بمعنى تفهميك العذاب غتفهميك الحدا من درجات غتفهميك القشر المكروه التفهمك كان السلام من هذه اللحظة إلى ما لا نهاية. تصل لحظة تمد انت فترة البرزخ كذلك فترة لحظة البعث الله محشر الجنة يعني قل السلام المطلق من الله تعالى السلام. يعني حقيقة ما لو السجن يتمني يعني أن يعيش هذه اللحظة كأنا تبدأ كاع ليت السؤال يعني مش تعاد لحظات متمدت. إذا الإنسان في لحظات النزع إما أن يكون سعيدا وإما أن يكون شقيا. فإن كان من السعداء المتقين تأتيه ملائكة الرحمة في أبهى حلة تهنئه بالقبول وتبشره بدخول الجنة. اسمها زي سنة أتهنى باللي وشعريتك رب العالمين يطلع السجن رب العالمين يطلع السجن يعني رب العالمين لا رضاكش حينئذ يعني فتكون ساعة الموت أجمل ساعات حياتي. يعني اللحظة تمدت بالنسبة للسعيد أجمل لحظة حياة بدون منازع. كاع لحظات عقب نفس الحياة شيء يغناني مثلا لحظة الزواج إنه مثلا لحظة مين يربح شهادة معينة لحظة سعيدة لحظة قصر رب العالمين دنوارة مثلا أي لحظة فرحة في حياتي لا تعدل ولا القرب لحظة مين تمدت لحظة الموت. سميه قرار العلماء يعني طبعا في لحظة الموت قاعد مدينا حوالي الإنسان قاعد تغرب صحيح اسعى أيها الإنسان لكي تكون فرحا مسرورا. بس أمنيتني بدأ مقبول عند الله تعالى الشيء لحد لا يفرح أنت يتقص جوز ليزها طبعا تلغي بها خلاص ترقد لحية في عالم بدأ أنت لمنته يعني فيصلي عليه المسلم. بس في عالم الغيب خلاص النفس خطرت في غير مشهد من إن شاء الله قد خرجت نفسه من جسده وشعرته إلى قاع في عالم آخر يتعاشى مع عالم الملائكة. نص حضر مشنا يعني هذه المشاهد مش قاعد ندم ويتلقى الاستمتاع بالعكس سعيد يعني والقرى يتمنى كان درسي ومعناه بنادم سين يا رب وش يتمتع بس في نفس الوقت ديما يتشوق كل لحظة الموت بالتالي يخدمس فعلا يخدمس حتى سبحان الله تكون غاس يقلمني لحظة استقبال ملائكة الموت. مثال استشار بعض الوعاظ العلماء مثال سينا شنو يقول حد يسن في مانس من قاوت يخدم الباك يسن في مانس يعني تم جاروت جلبس تم جاروت ديال 14 ل 15 مثلا يعني مجتهدين متفقين يعني يتمنى دائما لحظة النتائج يتمنى إلى يترقب إلى تليفونات إلى تظل الانترنت إلى غير ذلك. ساكن حد يسمى لي مهرودة يسمى لي الشلباك الأول أنت بالعكس لا يتخمم الله الصلاة يسلى يعني هذه يعني لحظة خروج نتائج ولله يعني قد ماشي بنادم يجتهد في دنياه قد ماشي لا يعني تكون لحظة وفاته. إذا لحظات الموت بالنسبة للسعداء هي أجمل من لحظات أعلاتهم أجمل من أي لقطة عاشوها في أعمارهم لأنهم حينئذ يبشرون بالقبول والرضوان ودخول الجنان. أيضا سبحانه وتعالى مخاطب ربنا الشرسيس جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. كان الملائكة اسمها مخاطبون بهذا الخطاب حضرت تبدأ يا أيتها النفس المطمئنة. مطمئنة بماذا؟ مطمئنة بذكر الله مطمئنة بالطاعة. اسمها النفس راضية كذلك يدخل العلماء قال راضية عن الله يعني يعيش الحياة سرادة رب العالمين في السراء وفي الضراء. طبعا الضراء ربي هذه راضية بس يعني راضية عن الله تعالى يرضى عنه. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. اللهم اجعلنا منهم جميعا. لحظة هذا أخطر لحظة في حياة الإنسان لأنها بوابته إلى الدار الآخرة والحياة السرمدية الأبدية. يعني أخطر لحظة حياة البني آدم ولحظة يعني ميلاده ولا أي لحظة في حياته وإنما اللحظة كنت متنس أم يخاطر الوقت هذه السنة نتيجة السنة يعني يتلقى النتيجة من الله. هذا ربي يقبل نفسنا ويقبل سوني بنادم يتعاشى بين الخوف والرجاء ديما حياتنا غل لحظة تبدأ رب العالمين يقبل سجن ويقبل
هذا رضا غير فين هو يعني هذا هو أعظم شيء نتمناه أن يرضى الله سبحانه وتعالى عنا في معاشنا وفي معادنا. عندنا مشينا مثل الطالب في شهادة البكالوريا مثلا، أسعد لحظات مشواره لما يجد اسمه معلقا في قائمة الناجحين. قد كان طوال السنة مجدا مثابرا خائفا من النتيجة وراجيا. رب العالمين جرى الامتحانات الدنيوية تقريب الامتحان الحقيقي اللي كانت عاش الناس حقيقة كاع الكرة الأرضية والكوكب الأرضي كان كأنه قاعة امتحان. الشيء اللي كان مرة كان صعب الامتحان، كان في وسط الامتحان مرة لحظة انت انتبهت لحظة خروج النتائج تفهمت اللي بيلتا كل قرا رضا في صحيفته. هل رب العالمين يقبسس ولا ما يقبسس؟ كذا نقرب على شيء منها الصور. إذا مشينا مرة طالب البكالوريا يجد ويجتهد للتعافر ديما يوجد هل يربح نقول يربح لحظة مرة لحظة تفهم ديس نتائج سيني بليش لكن من الفائزين لكن من المتفوقين وقت من التعادل يعني فرحة كبيرة مش تقول داني يعني كان صنع على كل حد يعني نفسي في مثل هذه اللحظات يعني فرحة البكالوريا ولا فرحة الليسونس أي شهادة من الشهادات الدنيوية لا تعديلها أبدا يعني أي فرحة. مثلا داني ما قيمة التتويج بكأس العالم مثلا أمام الظفر برضوان الله وجنة النعيم في الدنيا يعني شيء مثلا منتخب مثلا توج بكأس العالم أو تتويج هنا ونورانه يعني ما ندي باين كم قيمته أمام يعني كل حاجة تبشر بجنة النعيم الأبدية زول الخير ديما لا ينقطع أبدا يعني كعدميته كل مشيت لا تساوي مثقال ذرة أمام خيرات الجنة جعل الله تعالى جميعا من أهلها. سيدنا عيسى عليه السلام سيدنا ما نجد حكى رب العالمين القرآن اللي طبعا الأنبياء كلهم على كل حال العالمين خصص سيدنا عيسى عليه السلام سيدنا يحيى عليه السلام بالذكر يقول لنا التبشر بالسلام قالوا قطعا التبشر بالسلام لحظة موته. يقول الله عز وجل سيدنا عيسى عليه السلام يحكي نعمة ربه بالسلام المطلق والأمن التام بداية من لحظة ميلاده وفي لحظة موته ويوم يقوم الناس للبعث والنشور وهل جزاء الإحسان إلا الإحسان. مش الله سبحانه وتعالى والسلام علي سوى سيدنا عيسى عليه السلام وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. اللهم اجعلنا جميعا على نهج عيسى عليه السلام. السلام علي يوم ولدت ولد بالسلام وعاش بالسلام ومات بالسلام. السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. كذلك سيدنا يحيى عليه السلام إذا رب العالمين سلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا في نفس السورة سورة مريم عليه السلام. إذا بالنسبة للسعداء يعني طبعا السعداء يعني المتقين المخلصين كيف تأتيهم ملائكة الموت يعني كيف تلاقي المصير يعني بتحسن في تلك اللحظة مش إنه هي أروع وأحسن لحظات حياتي. عندنا سماء الجانب المقابل أما الشقي التعيس والعاصي المكذب الفاسق فتأتيه ملائكة العذاب بأبشع صورة. طولنا بالنسبة للمتقين أزلسل ملائكة الرحمة أزلسل يعني بأبهى صورة وبأجمل منظر الصغير بالزين سند الجمال سند النور سند لأن أدى السيس إلى ذلك الميت. الشقي لها يصبر العكس ديور رب العالمين ملائكة العذاب بأبشع صورة شنو طبعا يعني وسيلة في جسم الممنتون يركب ولا حية خاطر هامي خلاص البلد غير أدي منتيا فقد انتقل من عالم الشهادة إلى عالم الغيب. رب العالمين ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون يتعاشر يرقب يقريب السيون يرقب معاه سلاحية لا يعاين لا يحتضر حتى كلمة الاحتضار تسمى من حضور الملائكة تسمى قدس الملائكة يعني تحضره وتشهد معه العدد اسمه مع الزيني يبقى صادق إما ملائكة الرحمة وإما ملائكة العذاب. إذن فتأتيه ملائكة العذاب بأبشع ما يكون من قبح المنظر وسوء التعامل فلا يملك إلا أن يستسلم يعني المجرم من ينغقل الإرهابي والعياذ بالله خير سيمي من نتكلم نفس يسوق سنني خير نتكلم نفس أقدر تطفني البراج تطفني التمدين تطفني الخناق تبني مش هدي يعني مش هدي على التشفي يمدينا نطفن الظهر كما لا بوليس دليلا يعني طبعا كذا النور تبرر الناس ونسى والله المثل الأعلى ولد ملائكة العذاب مطفنين الشقيني بعد سنوات العشرات السنوات اللي عصار يكفر يجول الرايس مثلا أطفني مرة خنقت يستسلم طبعا خطر تبين قوة الملائكة وهو لا بوليس وتبين لا بوليس الجندر دليلا لا يسوون شيئا أمام قوة ملائكة الله سبحانه وتعالى. الدسنة تنطفن دا وحدي فيستسلم هذه استسلم خلاص هذه استسلمت في نفس الوقت اللي قال اسمه الجملاحية وهذا ما حكاه رب العالمين اللي حكاه رغموني في القرآن خلاص هذه استسلمان سيوري الدجم هذه قوم في نفس الوقت اللي يتحاول أن يدافع في منس كما يفعل المجرمون تماما
يعني قاعد في الحبس النظري لأنه يحاول الدفاع عن نفسه بكل ما أوتي، ولكن هيهات فقد ولى الوقت وفات. مش رب سبحانه وتعالى إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ما دام موت الكافرون وموت الفاسقون السجن والعياذ بالله بالمصير باش نقوه الضرر. يعني السجناء غونترامو معتقلين سياسيين كان حتى في الحبس الارهابي مثلا كان كاع يعني كان لقوا الاعتقالات تقريب للصوره بسيط جدا. كاع العالم الشهاده رب العالمين تجاوز يعني تقريب للصوره بنسبه ضئيله جدا لا يعلم ضالتها الا الله سبحانه وتعالى. اذا نشترك في هذه الصوره مثل ما يحدث في الدنيا تماما لعصابات المجرمين اصحاب الاضراب واصحاب السلاح لما يقبض عليهم متلبسين تكون رؤوسهم منكسه تبجل الودن مستسلمين. المسلمين عندهم ما يقبضوا مستسلمين القابضين عليهم يحاولون ان ينفوا التهم عن انفسهم بكل وسيله عند الاستجواب. مقارنه وحدي هيحاول طبعا تدرج هذه الجهه ولا هذه الجهه لابد ان يحاول ان يدافع قدر الامكان، ولكن طبعا يعني ستبدل غسل القرائن غسل الشواهد غسل بابي غسل فيديو مثلا صوره قصدنا من يعني على المباشر يتجب لا يستطيع ان يفعل شيء. مش نقول من الصور تمر علينا كثيرا مش نقول قبض المجرمين اعتقالات يعني سجن غوانتنامو مثلا يعني الويله صار ديال سجن ابو غريب قبل في العراق كاع مظاهر الاعتقالات والتعذيب. يعني تقمص الصوره تقريب الصوره بدات صار لحظات متمكنه. ماذا يحدث للاشقياء لما تقبض عليهم الملائكه والعياذ بالله؟ اذا يعيش الشقي الغافل خائفا من الموت. نقول السيد الفر يعني انت في الحقيقه مش قال حد شقي قال حد غافل يتعاش يتم قد سمكت اما شي ندير لصني الارهابي يتم قد صوته ليسن خاطر يسن اللي جيت كل قال حد باري يسن في ماس ويجي ولا حيه خلاص مستهمي تو غادي صوت سدس كاع على بالوش بصح مادام كل حد يسني جات تقدر يرد السمكت. وهذا ما حكاه الله تعالى في القران قل ان الموت الذي تفرون منه فانه ملاقيكم. يعني لا يرد السمدان درس تمكن السدس لو شي يرانا والموت ورانا مثلا انت تلحق انت في الحقيقه اسمها التصوير الحقيقي انه بنادم انت اللي جالس يتمدد يزوكايس من غير شعور وبقهر من الله سبحانه وتعالى. يعني خصنا نقول غيس رب العالمين تقال غزوا الى الموت. اذا يعيش الشقي الغافل خائف من الموت هاربا منه يشمئز من ذكره يرعب بمجرد سماع اسمه لانه عليم بما قدمت يده. يتخذ جميع الاحتياطات حتى لا يموت كانه يفر من القدر المحتوم، ولكن هيهات ان يفر احد من قدر الله. إلا وسي السجارة من باين مش نقول كي والسوا تمتان غيكره تمتان طوس بدر تمتان إلا وسي تفزدك وانت بدا ما جاجي سميت حسن كل فول تسلاو الموضوع. طبعا تولي والعياذ بالله علامة شقاوة وعلامة غفلة. بدا ما يراجع يمنس على الاقل غادي يراجع يمنس هامي يقبل ذيك الموت هامي في الحقيقة أعظم لحظة خاطر لقاء الله سبحانه وتعالى. من كان يرجو لقاء الله ويخاف يرجو لقاء إن أجل الله لآت وهو السميع العليم. إذا لاحظ أني مثلا يسيرون رب العالمين فدين على اليهود السم تجين ودين تجين اسمه يدود العجب سيسنا لأن تجنوا منكر عالمين قال عن صدق إصرار وتعمد تدين رب سبحانه وتعالى. يعني تخاطبتني شيء رب العالمين تخاطبتني في الوقت الحساس. لازم نقول إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. يعني خاطر تدعى بلي يعني كنت نظن جنة كان ربنا الذي قبل نفس إن شاء الله المختار أبناء الله وأحباؤه. الناس صحابة تجلس قد صح من تمتت أسئلة على الأقل دقة تمتت شو وقت إلى لحظة الموت تدين رب العالمين ولن يتمنوه شاهد مغاني ولن يتمنوه أبدا بما قدمت إليهم بقانون مستحيل عمر يخزن من تمتت هذه خطر السمة تجد عمر ماشي هذه كلمة مكرر أسئلة تمني كذا أصل إلى مخفر الشرطة أصل الجندر مش تمني الأشياء حافظ تجيب كل وسيلة يسن في منس خطر يعني قاعد الأدلة ضدها تحكي حدا مشينا تمشي السرعة يعني السم اللي يريد تمشي السرعة. إذن رب العالمين يتمنوا أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. ولا تجدنهم بالعكس تجدنهم أحرص الناس على الحياة على حياة تنمو على السن في منس باللي جيتها إذا شو مهم وش أي حياة ولو كان حياة الذل حياة الفقر حياة الرعب حياة الخوف ما دي عارفة من صفات اليهود ولتجدنهم أحرص الناس على الحياة. ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة لو اسمه تو بس اللي بدا يعني طول العمر سنة بالتمتيت علاش خلاص وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر قاعد ربي يتربى يتسمى الشبهة
وما هو يروح الناس كان شو 1000 عام سيشتي كافر. هذا تمنع الأقدام العذاب، تمنع ملائكة العذاب وجتيس الأقدام. هذا العذاب جسيس. يعني كيف يخاطب الله تعالى يعني هؤلاء الكفار والمشركين بأسلوب عجيب جدا. هذا هو أسلوبه وتربية القرآن. ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب إن يعمر والله بصير بما يعمل. أما الوقت يا أسامة يا وضيع هذا أنكمل إن شاء الله بحول الله تعالى. طبعا الفيديو لك طور ديباس إن شاء الله لك متيرين على كل حال أزدونا إن شاء الله بإذن الله في قصتي المقبلة نكمل الوصل يعني في آيات يعني آيات موت الأشقياء، وهي بمناسبة أكثر من موت الآيات السواد على الموت الأشقياء أكثر من الآيات التي تتحدث عن موت السعداء. هم خطر تنبين السعداء تخيف جسم ملائكة الرحمة سبين الروح سمين بكل سهولة لا يزول نعيم سنديما ديما الشكل قاس تزعلت. بالنسبة للأشقياء رب العالمين يفصل في القرآن يسوي في سورة قاف قعدنا بالليل إن شاء الله سورة قاف سورة المؤمنون سورة الأنعام يعني سورة الواقعة إن شاء الله العالمين فلولا إن كنتم فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. قعدنا إن شاء الله لا يتوب بإذن الله في الحصة المقبلة زدنا بس إن شاء الله كلام يعني بعدهم ننسي يعني عن حسن الخاتمة وسوء الخاتمة بعدين أني شو قاعد تفاصيل يعني الدنوي اسمه الدنوي لقطات من المقبرة مباشرة يعني لقطات درنا سقالي مسيرين تصاروا كاع لقطات بإذن الله تعالى تكون تذكرة للناس إننا لقطات كل ما صار قش أنا قاعد كلام سوايس تجربي منع يعني بدنا تيجي سياسة النعامة نعم تديش مش كداسي قلنا أزاسي قلنا قصيات نازاسي كتفاريسات مش كتروا الدار ولا كنا تسكرم تبي البوليس تدور بس اللي يسكرم اللي تمنع في الحقيقة يعني لا يغنيها ولا يسمنوا من جوع ولكن يعني الندم يعني يسمى بالخطر لا يسمى يترقب وله يجي كل الإعلانات لكي يقابله لكي يواجهها. إذا كما نفعل إن شاء الله في كل حصة يعني باش نغدناوي صور إخواننا الذين توفاهم الله سبحانه وتعالى في الأحداث الأخيرة. نطلب ربي سبحانه وتعالى شر من أعماق قلوبنا أن يرضى عنهم وأن يتقبلهم في الصالحين وأن يعني يجمعنا بهم في جنات الخلد على سرر المتقابلين. إن لله وإنا إليه راجعون. كل يعني أي إنسان إليه يتمدد سواء كان كبيرا أو صغيرا. تقريبا أغلبية الناس كلهم شباب في مقتبل العمر يعني وما من أواخرهم أساتذتنا رشيد المنجر وكذلك يعني الأستاذ عبد الرحمن بن نطلب ربي سبحانه وتعالى يعني أن يغفر لهم ويرحمهم ويتقبلهم في الصالحين وأن يلحقنا بهم غير خزايا ولا مفتونين. ومن يطع الله ورسوله فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقر مقاما. اللهم توفنا وأنت راض عنا يا رب. اللهم توفنا وأنت راض عنا. اللهم توفنا وأنت راض عنا. قل غير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والأرض علمتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما والحقني بالصالحين يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.